مرحبا يا شباب، اليوم رح نبني بيت من الخشب رهيب واسطوري. شوفوا بلشت بالبناء فورا، ليش؟ مشان ما تملوا ابدا يا شباب، ما لازم تملوا، انتم اساطير وما لازم تطلعوا من هذا المقطع قبل ما تشوفوا كيف البيت رح يكون يعني، فلا تملوا يعني. فشوفوا يا شباب، رح يكون البيت صغير يعني شوي، بس المهم التصميم، فكرة التصميم. طبعا انا ما رح اعمله كبير مشان ما تملوا يا شباب، اهم شيء انتم ما تملوا. 1 2 3 4، حاجة 4، وبعدين بنيجي لهون، لا هسه بنحط وحدة هون. طبعا يا شباب، بده يعرف كيف رح يكون شكل البيت يشترك بالقناة، ما ضل شيء ونوصل 200 مشترك. يلا اشتركوا يا شباب، اشتركوا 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 كلكم، خلونا نوصل 200 مشترك بأسرع وقت. يلا يا شباب، طبعا خلينا نكمل هون، نجي لهون بنحط هي البلوكة مثلا يا شباب. شوفوا 1 2 3 4 5 فورا بأسرع وقت، وبنجي بنسكرها مثلا، نجيب هي البلوكة نبلش تسكير يا شباب. شوفوا شوفوا، طبعا الخشب كتير رهيب يا شباب، افضل مادة بالعالم يعني، لا ما افضل يعني، في ال diamond في الكذا، بس يعني الخشب بيضل له قيمته يا شباب. الخشب رهيب واسطوري وله قيمة كبيرة عند الناس يعني. فخلينا نكمل يعني، لولا الخشب ما بتقدر تصنع شيء، فما حدا بينكر انه الخشب مادة رهيبة وما في منها واسطورية وخرافية. فخلينا نجيب يا شباب هي ونكمل بناء. طبعا نشوف السقف كيف رح يكون. طبعا اسا طبعا رح نسكرهم، بس خلينا نكسر هدول يا شباب. شوفوا البيت، البيت رهيب. اتمنى تشتركوا، خلينا نوصل 100 مشترك يا شباب. يلا بسم الله، خلينا نكمل يا شباب. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا البيت رح يكون رهيب، اتمنى كلكم، اتمنى يعجبكم يعني. يعني اللي ما بيعجبه في تصاميم رح تعجبكم باذن الله، بس بعتقد رح يعجب اغلب الناس يعني. فخلينا نكمل يا شباب، ان شاء الله يعجبكم هذا البيت الرهيب الاسطوري. فخلينا نكمل، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا بيت رهيب باذن الله، رح نعمله شكل الهرم. اهم شي هذا الشكل يعني، بيعطي شكل هيك فخامة للبيت. فخلينا نكمل يا شباب. وهون هذا الشكل الرهيب اكتمل عنا يا شباب. فبنجيب الزجاج، بنسكر هي الفجوة هون وخلاص يا شباب. شوفوا يا شباب، شوفوا شوفوا التسكير الفجوات عندنا. شوفوا يا شباب، بسم الله، خلينا نسكر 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 بأقصى سرعة مشان ما تملوا بأي شكل. نحن بدنا اياكم ما تملوا وتحضروا التصميم وانتم مستمتعين. شوفوا يا شباب، شوفوا شوفوا، بسم الله. كان فيني طبعا خلي المقطع طويل كتير وكبر البيت واعمله كبير وضخم، وبس يكون اخر شي يعني نفس الشكل، نفس الشكل رح يكون يا شباب. المهم شوفوا هذا الشكل، يعني بيت بسيط من الخشب، ما رح اقول لكم اسطوري ولكن بسيط. ما رح اقول لكم اسطوري يا شباب طبعا، ولكن بسيط شوي يعني. فاتمنى تشتركوا بالقناة يعني وتوصلونا 200 مشترك، وبس، مع السلامة، bye bye.